الله الرحمن الرحيم. اخوان واخوات، مرحبا بكم معنا في درس جديد من سلسله تعلم برنامج سيج اي 7 ديال لا كونطابيليتي. ان شاء الله غادي نشوفوا لا سيزي ديال لي زيكريتور. وغادي في هذا الدرس هذا غادي نحاولوا ندخلوا سميتو لي زانوفو، نديروا لو بيلون دوفيرتور ديال لا سوسيتي. دونك خليكم معنا نمشيو ندخلوا للسيج. دونك اول حاجه غادي نمشيو نحلوا ليكزامبل ديال لا سوسيتي ديالنا اللي كنا خدمنا عليه من بدايه الدوره. قبل ما نبداو نديروا لا سيزي ديال لي زانوفو غادي نحاولوا نتعرفوا على لي تيب دو سيزي اللي عندنا. غادي نمشيو لمنيو تريتمون وغنشوفوا عندنا سيزي بار بيس، سيزي دي زوبيراسيون بانكير، سيزي دي زيكريتور، سيزي بار لو، la saisie des données analytiques et les journaux de saisie. Donc, la saisie par pièce. هاد l'outil اللي كنستعملوها ملي كتكون عندنا مثلا شي اوبيراسيون كي لونغ، هي كومبلكس. كتكون عندنا باغ اكزومبل نستعملوها في زانوفو. لي زانوفو عندنا فيها بزاف لي كونط سوا بالديبي سوا بالكريدي. دونك كنستعملو هاد لا سيزي بار بيس. مي سافا با دير ان ما نقدروش مثلا نستعملوها في لي جورنو دو سيزي ولا في سيزي دي زيكريتور، نقدروا نستعملوها. غير هو لا سيزي بار بيس متخصصه في تو سكي اوبيراسيون كي لونغ اي كومبلكس. لا سيزي دي زيكريتور هنا هاد المساله هادي كنستعملوها في بليزيور اوبيراسيون dans un même journal avec des dates différentes bien sûr. لي جورنو دو سيزي دونك هادي هي اللي كنستعملو حنا بزاف في لا سيزي ديال لي جورنو ديالنا. تقريبا الاغلبيه ديال لي كونطابل كيستعملوا هاد لا سيزي دي جورنو. لا سيزي بارلو هادي سي لو فيت كو مثلا بليزيور اوتيليزاتور كيستعملوا مثلا بوف سيزير مثلا دي زوبيراسيون en même temps et dans le même journal. مي غالبا حنا كنستعملوا هاد لي جورنو دو سيزي. دونك نحاولوا نكليكيو عليها. هادي كتعطيك كاع لي جورنو اللي عندك ابتداء من جونفي حتى لديسمبر. هادي كاع لي جورنو اللي كنا حنا كريين. دونك من بعد غنشوفوا هاد لي زوتي اللي كاين هنايا اوفير نون اوفير. دونك بيسكو باقي ما درنا مثلا حتى شي اوبيراسيون تيزي دونك ما هاد لابارت اوفير ما غنلقاو فيها حتى شي حاجه. دونك غنمشيو لي زانوفو مثلا نمشيو لو موا جونفي. دونك غنديرو باغ اكزومبل غنحاولو نخدمو على واحد اكزومبل عندنا هنا في اكسل اللي هو هذا. غنديرو لو 1 2020. دونك نمشيو نديرو لا دات لو 1 نيميرو دو فاكتور n'a pas référence. دونك دائما كنمشيو بالطابيلاسيون نديرو ان في نيميرو دو كونت 1111. دونك الا بغينا ندخلو مثلا لي بيري هنا سوا كندخلو مانييرمون سوا كنجيو نكورشيو هاد هنا مكتوب هنا كونت كابيتال سوسيال. نديرو كريدي مثلا نشوفو شحال عندنا هنايا. عندنا 25000. نديرو اونطري. دونك فوالا ها هي لا بروميير اوبيراسيون هي دخلت. نشوفو مثلا لو كونت composé de tabulation. Le compte c'est
Montant c'est 4121. Entrée. Je vais dire les frais de constitution. Montant c'est 3500. Entrée. Amortissement des frais de constitution. Montant 6166. Marchandises. Montant c'est 28 000. Client. C'est 4000. État TVA récupérable. Montant c'est 2560. État TVA dû. Ou bien crédit TVA. Montant c'est 980. État TVA facturé. Compte courant d'associé. Le montant c'est 3743. La banque. La caisse. Montant c'est 5000.
et enfin résultat net. Montant c'est 4414. دونك بهذا كنكونو قد انتهينا من لا سيزي ديال لي زانوفو. نجيو نشوفو ليكيليبر هنايا، نشوفو لي طوطو جورنال يعني مقادين، الديبي هو هداك مع الكريدي. دونك بهذا كنكونو انتهينا من لا سيزي ديال لي زانوفو. نديرو فيرمي. إلا رجعنا باغ اكزومبل لو جورنال ديال جونفي ديال لي زانوفو، غنلقاو بأنه جات عندنا واحد الأدوات هنايا، صافي دير كو il y a des opérations في هاد لو موا هذا ديال لي زانوفو. إلا درنا دوبل كليك هنايا نشوفو بأنهم هما داخلين هنايا. كندير اونجيستري. دونك بهذا كيكون الدرس ديال اليوم التالي ان شاء الله. حاولنا نتعرفوا كيفاش نديروا لا سيزي ديال لي زانوفو ديالنا، وتعرفنا على كاع لي تيب دي زيكريتور اللي نقدروا نستعملوهم في برنامج سيج. دونك الى عجبكم الدرس حاولوا ديروا لنا واحد لايك. بالنسبه للناس اللي مشتركينش معنا يحاولوا يشتركوا معنا ودعمونا باش نزيدوا مازال ان شاء الله نديروا فيديوهات اخرين يعني في هذا الصدد هذا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.